يا ربي علمني ألا أضيق ولا أحزن عندما أريد أمرا ولم ترد له أن يتحقق. يا ربي علمني ألا أتعب نفسي حينها، علمني بأنني أستحق الأفضل، لهذا أنت لم تكتبه لي. يا ربي علمني أن أسعد باختيارك، علمني أن أصبر وأنتظر عوضك الجميل. يا ربي علمني أن الألم هو آخر ليل الانتظار، ولا بد أن ينتهي ليشرق صباح الفرح. يا ربي علمني أن أحيا بروح منك تحبك، تثق بأنك ترحمها ولن تخذلها. يا رب علمني أن أمضي في طريق الحياة ولا أخشى العثرات ولا جراح قسوة تلك العبارات. يا رب علمني أن أخشاك وحدك وأبحث عن رضاك ولا أتعلق بأحد سواك. يا رب علمني أنك معي وأني لن أحتاج لأحد من خلقك. يا رب علمني وزدني يا رب.